اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى هنعمله اكله فطير. هنا معايا دقيق اهو نخلاه حلو كده، وهننزل عليه بمعلقتين سكر. ده سكر بودره، بس انتوا اي سكر يعني عادي. وهنزل برضو عليه كده ايه بنص معلقه ملح كده اهو. وهقلب بقى السكر كده ايه حلو مع الدقيق والملح. اهو. اقلب بس كله كده حلو، الدقيق مع السكر والملح كده حلو. يا حبيبي هنزل بقى بالميه حبه حبه كده. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا بقى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. شويه شويه كده. يبقى كده احنا حطينا بس دقيق وملح وحطينا سكر بس كده. يعني مثلا كيلو دقيق عليه معلقه سكر كبيره اللي احنا بناكل بيها دي، ويعني ربع معلقه ملح كده اهو. هنزل بقى كده ايه بالميه شويه شويه كده ايه، وما استعجلش برضو في نزول الميه ايه عشان ما يطرش مني. احنا عايزينها عجينه طريه بس مش طريه قوي، يعني مظبوطه كده اهو. احط شويه كده والم العجينه عشان ايه ما ازودش ميه على الفاضي وبتبقى مش محتاجه اهو. وصلوا بقى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. بصوا اهو، بصوا كده انا مش هحتاج ايه ان شاء الله ميه تاني. انا بقى ايه هعجنها حبه كده ونرجع مع بعض اهو. بقى يا حبيبي خلاص انا عجنتها كويس كده، لميتها ما حطيتش اي ميه تاني ولا اي حاجه، هي نفس اللي احنا حطيناه مع بعض. بصوا العجينه جميله ازاي اهي. خدمتها حلو كده لما نعمت معايا كده، يعني تعجنوها حلو كده لما تبقى ناعمه خالص كده. بصوا اهي متتقطعش بسهوله، يعني ايه عشان تبقى تفرد معاكم حلو وما تتقطعش بسهوله برضه. انا طبعا هنا دهنت الصينيه دي زيت. هقطع بقى بسم الله. يعني بعجن فيها لحد ما ايدي تنضف من العجين، تبقى ايدي تسيب العجين خالص اهو. هنقطعها بقى كلها كده. بصوا انا دهن الصينيه اهو عشان هفرد على زيت. لو انت هتفردي على دقيق ما تحطيش زيت، تفردي ترشي دقيق اه. بقطع كده ايه كور زي ما انتوا الحجم اللي انتوا عايزينه بقى، عايزينها صغيره عايزينها كبيره متوسطه حسب اللي انتوا عايزينه اه. اقطعها بقى كلها بنفس الطريقه كده ونرجع مع بعض. بصوا اهو يا جماعه قطعت بقى العجينه اهو، وغطيتها بقى ايه بكيسه ايه كده عشان ما تنشفش مننا. وهنا دهنت الترابيزه بتاعتي زيت، ودي زبده على قشطه سيحتهم مع بعض كده، زبده بلدي يعني. وحطيت معلقتين قشطه كده ايه عليهم. بس هنفرد بقى نسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنفرد بقى ايه الفطيره بتاعتنا كده. لازم تفردوها بايديكوا عادي برضو اي حاجه،
يا لما احنا دهنين زيت هتتفرد معانا بكل سهوله ان شاء الله. واقعد اخد بقى ايه كده اهو من على الحروف كده، ارقها حلو كده. وبرده لو بايدينا عادي، بالنشابه برده ايه عادي، زي ما انتوا عايزين، اسهل اعملوه. ولو بالايد برده ايه بيبقى سهل يعني. بس هي النشابه دي بتخليه ايه يعني سوا بعض، يعني ايه بيبقى افضل من ايدينا ان هو ايه بيبقى سوا بعض. حتى لو اتقطعت كده مش هتزعلنا في حاجه، هتجيبها على بعضها كده وتبططيها كده مش هيحصل اي حاجه اهي. بصوا بايدينا برده اهي اهي، هتقعدي تشدي فيها كده هتفرد معاكي. لما العجينه مظبوطه معانا، هتفرد ايه معانا بكل سهوله. بصوا بايدي اهو بكل سهوله بتتفرد اهي. حتى لو اتقطعت كده عادي، كده كده هي هتتلم في قلب بعضها تاني، يعني مش هتزعلنا في اي حاجه اهو. اهم حاجه ان هي تبقى ايه خفيفه وشفافه كده. يعني بصوا انتوا شايفين الترابيزه من تحت اهو وارفع كده وادخل ايه تحتها هوا كده عشان تبقى هشه وحلوه معاكم. وهنجيب بقى ايه هنا بالفرشه كده، اروح ايه دهنها بقى ايه كلها كده، هحطها اظبطها يعني كده ايه بالسمنه كده حلو اهو. وافرد بقى كده اهو. لازم ايه تبقى كلها متغطيه بالزبده كده كويس اهو. هو لازم بياخد سمنه حلو يعني اهو. اروح جايبه بقى ايه الطرف ده كده اهو، وافرد برضو كده. اجيب بس الفرشه كده ايه اوزع بيها كده. بياخد سمنه حلو، خلي بالكوا ايه تظبطوه ايه في سمنته كده عشان يبقى حلو معاكم. وصلوا بقى على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام اهو. هاخد برضو ايه دي كده. كل اللي بنعمله ده كده ايه بيعمل طبقات، اللي هي الرقات اللي بتبقى في الفطيره كده. لازم كلها تدهن بالزبده كده، ما ينفعش ايه هتني على حاجه مش مدهونه ابدا، هتنشف وتعضم منكم، مش هتدينا النتيجه الحلوه اللي احنا عايزينها اهو. لازم ادهن كده كويس. بصوا اهو برضو ايه كل ما اتني جنب ادهنه كده بالزبده كده كويس اهو عشان يبقى مورق وجميل معاكم اهو. بصوا حتى اللي هي كانت مقطوعه ولا بتبان، كده كده اصلا احنا يعني بتتطبق في قلب بعضها اهو. حتى لو اتقطعت مش هتزعلنا في حاجه اهو. هاخد بقى ايه ده كده على ده وده على ده، وادهن برضو كده. كل ما اتني حاجه ايه ادهنها اهو. بصوا اهو حولناها ايه كرة تاني بقى كده اهو اهو. بصوا زي العسل اهو. هفرد بقى انا ايه الباقي كله. طبعا دول يعني انا هعملهم واسيبهم يرتاحوا خالص. كل ما اعملهم وبعد كده في الاخر خالص نغرف، كل ما يرتاح يبقى احسن. هسيبها بقى دي ترتاح وهعمل غيرها بقى الباقي كله، ونرجع مع بعض نغبسهم بقى مع بعض اهو. يا جماعه بقى احنا خلصنا تشكيل الفطيره اهو، وفردت واحده اهي في الصينيه. وهبدا بقى شغلت الفرن على اعلى درجه حراره، وهنحطها ايه على الشبكه، كده في النص، يعني الشبكه في نص الفرن وعلى اعلى درجه حراره. طبعا وانا بدات افرد رحت مشغله الفرن. هنخبز بقى كله ونرجع مع بعض اهو. بقى يا حبايبي خلاص غبزنا الفطير بتاعنا. بصوا زي الفل اهو. بصوا كله جميل ازاي من تحت ومن فوق جميل اهو. بصوا مورق وحلو ازاي.
مستواه السخن لسه مولع، هيعجبكم ان شاء الله لما تجربوه. مستواه السخن انا مش عارفه امسكه، بصوا الورق بتاعه وسهل وبسيط وما خدش معانا اي وقت. هيعجبكم ان شاء الله لما تجربوه. بصوا كله نفس الحاجه اهو، كله مورق وزي الفل. هيعجبكم جدا ان شاء الله لما تجربوه. طبعا بقى تاكلوه مع عسل مع جبنه قديمه زي ما انتوا عايزين. بس كده يا حبيبي، لو عجبكم بقى الفيديو متنسوناش بالاشتراك اللي مش مشترك، واللايك بتاعكم جميل، وكومنت حلو منكم. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.